البنات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناة ام طارق لتعليم الرنده والطرز. اليوم جيت نشارك معكم هاد الملاقيه هادي. انتما كتشوفوا كيف هي ملاقيه بالعقيق، كتجي سهلة الخدمة ورائعة في المنظر. هادي انا عندي جلابه هابطة من الفوق حتى لتحت هكذا البنات. كنتمنى يعجبكم الفيديو، واذا عجبكم الفيديو عملوا لي لايك واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. دابا غادي نبدا معكم الخدمة. انا غادي نبدا معكم من هنا من الاول باش تعرفوا البداية كيف هي. انا كنت خدامه فيها، هذه نخليوها ما نحسبوهاش، انا عملتها غير باش تشوفوها. دابا انا ثبت هنا، عملت بناء الغرز. لكم الصورة شوية كبيرة. عملت البنات بناء الغرز، عملت 5 ديال الغرزات طلعت فيهم. دابا انا هابطة، عندي الحرير مبروم على 3 ديال الشعرات، وعندي العقيق نمره 3. دابا شوفوا البنات شنو غادي نعمل. طلعت ب5 ديال الغرزات، ضربت في الثوب، خدمت الغرزه الاولى، الخيط الفوق، الغرزه الثانية، هكذا البنات، ونخدم الغرزه الثالثة. هكذا غادي نعمل عقيقة في اليبره هكذا. كنتمنى البنات الصورة تكون واضحة، اللون مغلق شوية. ركبت عقيقة، عندي العقيق في اللون الكحل. دابا غادي نجي هكذا هكذا البنات، غادي نعمل ديك العقيقة هيدا هكذا البنات. غادي نضرب في هاد البلاصة هادي هكذا. غادي نرجع العقيق الابره هكذا. هكذا البنات. غادي نعمل عقيقة اخرى. هكذا. هكذا البنات، وغادي نضرب في الثوب، غنخلي واحد المسافة وغادي نضرب في الثوب هكذا هكذا البنات. غادي نرجع الابره هكذا هكذا البنات. غادي نرمي الخيط الفوق، غنجي لهذا الخيط هذا هاد البلاصة هادي، وغادي نخرج الابره، كنثبت هاد العقيقات هكذا البنات. كنتمنى البنات الصورة تكون واضحة. غنرمي الخيط الفوق، غادي نجي لواحد نخلي واحد المسافة البنات، الثمن ديال الغرزه هكذا، وغادي نخشي الابره هكذا. نخلي الخيط شوية مرخوف، غادي نجي الخيط لتحت، غادي نجي نهاد الخيط اللي عملنا، غادي نخرج الابره هيدا هكذا البنات. غادي نجي نهاد الغرزه هادي، غادي نثبت، نعمل هنا واحد الغرزه باش كنثبت هاد الخيط ما كيبقاش يلعب هكذا. غادي نرمي الخيط الفوق، غادي نجي نهز هاد الخيط هذا هكذا البنات هكذا. غادي نجي نهاد الخيط هذا هكذا. نتمنى البنات الصورة تكون واضحة. غادي نرجع في هذا الخيط هذا هكذا البنات. انا كنخدم غير بلاتي باش ان شاء الله نوصل لكم الفكرة. هكذا غادي نرجع لهذا الخيط هذا هكذا هكذا البنات، هكذا البنات. دابا عملت 3 ديال الخيوط، هذا هو الاول، هذا الثاني، وهذا الثالث. دابا غادي نرمي الخيط هذا لتحت على يدي، غادي نجي نهد البلاصة هذه وغادي نثبت هكذا الخيط. غادي نزير هاد البلاصة هذه، ما نخليش يتم الخيط كيلعب هكذا. غنرمي الخيط الفوق، غنجي لهنا من هاد البلاصة هذه البنات، وغادي نجمع هاد الخيوط هادو هكذا البنات. هكذا البنات كنجي لهاد الخيط هذا وكنعمل هنا واحد الغرزه باش كنثبت الخدمة هكذا البنات. هكذا دابا غادي نعمل عقيقة في الابره هيدا، غادي نجي هيدا الثوب هكذا، ما غنعملش الغرزه، غنخرج الابره هيدا هكذا البنات، وغادي نرجع في ديك العقيقة هكذا. غنعمل عقيقة اخرى هكذا. عملت عقيقة اخرى ها هي. دابا غادي نجي لهنا وغادي نخرج الابره هكذا، ما نزيرش بزاف البنات هكذا. غادي نرمي الخيط الفوق، غادي نخشي الابره هنا في هاد العقيقة هكذا، وغادي نخرج الخيط. غنرمي الخيط الفوق، غادي نجي لهاد الغرزه هادي اللي هنايا ونجمع هاد جوج ديال الخيوط هكذا هكذا البنات هكذا. دابا كنرمي الخيط الفوق، كنهبط واحد المسافة، نخلي ثمن ديال واحد الغرزه ونعمل هكذا واحد الخيط لتحت على يدي، كنجي نوسط هذا الخيط هذا هكذا وكنعمل خيط اخر هكذا. كنجي لهاد البلاصة هذه ونثبت هاد الخيط باش ما كيبقاش يلعب هكذا بواحد الغرزه. كنرمي الخيط الفوق، كنجي من هاد الخيط هذا اللي عملت هكذا البنات، عاود كنجي لهاد البلاصة هذه عاود هكذا البنات، كنجي لهاد الخيط هذا هكذا هكذا، عاود كنجي لهاد هكذا البنات. هذه الغرزه الاولى، الثانية، وهذه الثالثة. دابا اللي كنعمل 3 ديال الخيوط، كنجي لهاد البلاصة هذه ونخرج الابره، نعمل واحد الغرزه، كنزير هاد الغرزه باش ما كتبقاش الخدمة تلعب. كنرمي الخيط الفوق، كنجمع هاد الخيوطه هادو بواحد الغرزه هكذا، ما نزيرش بزاف غير شوية. كنجي لهاد الغرزه هذه ونعمل واحد الغرزه هكذا هكذا البنات. دابا كنركب عقيقة هكذا. كنجي لهاد نخرج الابره، ما كنعملش الغرزه، كنحشي الابره وصافي، كندخلها في هاد العينة ديال العقيقة ونخرج الابره. كنعمل عقيقة اخرى هكذا البنات. كنجي لهاد البلاصة هادي ونخرج الابره. البنات هاد المسافة اللي كتخليوها هنايا هي اللي خصها تخليوها هنايا باش كتجي الخدمة معوطه، ما كتدعوش الخدمة هكذا. دابا كنخشي هنا في هاد هكذا، نخرج الابره هكذا البنات. كنرمي الخيط الفوق، كنجي لهاد الخيط هذا وكنجمع جوج ديال الخيوط هكذا البنات، كنثبت بها الخدمة هكذا. دابا كنجي لهنا نخرج هذا الخيط هذا، ما نعملوش مزير بزاف هيدا، يبقى شوية مرخوف هكذا البنات. كنجي لهاد الخيط هذا ونعمل خيط اخر.